السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملو الكور ديال الانتيغرال على موقع www.exomaro.com. اليوم غادي نشوفو سي كوا سا انتيغرال تريبل. الوغ الحصة الفايتة سالينا في الانتيغرال دوبل، دابا نشوفو انتيغرال تريبل. الوغ الانتيغرال تريبل كيما هذا الفيديو ندير الديفينيسيون ديالو، والحصات الجايين ان شاء الله نكملو الكور ديالنا. الوغ كيما كنا كنعرفو ان انتيغرال سامبل سي سامبلومون كيكون انتيغرال كيكون له عندنا واحد الفاريابل غير وهو اكس. كيكون عندنا واحد الفاريابل اكس وكيكون عندنا اف دو اكس، يعني كيكون ان فاريابل. حيت كيكون عندنا اكس يعني يكون عندنا واحد دي دو اكس وكيكون عندنا لي بورن ديالو. شي سامبل هذا كيتسمى انتيغرال سامبل. انتيغرال دوبل كيكون عندنا فونكسيون دو فاريابل اكس و ايغريك. سي سامبل حيت نحطو اكس كنحطو دي دو اكس، وحيت نحطو ايغريك كنحطو دي دو ايغريك، وكنحطو لي بورن ديالنا. نفس الحاجه بالنسبه للانتيغرال تريبل، كيكون عندنا اف fonction de 3 variables. Alors x, y, z. Alors يعني أن وحين ما نشوفو x كنحطو دي دو x، حيت نشوفو y كنحطو دي دو y، وحين نشوفو z نحطو دي دو z. alors نحطو لي بورن ديال x ونحطو لي بورن ديال y ونحطو لي بورن ديال z. هادو مهمين في الترتيب كما شفنا في انتيغرال دوبل، وهذا كيتسمى انتيغرال تريبل. سي بيان. الوغ كما العاده انتيغرال تريبل نقدروا نكتبوه على شكل ثلاث حالات، ثلاث كتابات. نقدروا نكتبوه على شكل ثلاث كتابات شي سامبل كما درنا في المره الفايته. الوغ نقدروا نسبقوا دي دو اكس هي الاولى، يعني نديروا الانتيغرال ديال اف اكس اي زد. نقدروا نسبقوا دي دو اكس الاولى ونحطوا لي بون ديال دي دو اكس. نحطوا اكزومبل اكس محصوره ما بين ا و بي، ا و بي. سي بيان. اكس محصوره ما بين ا و بي، يعني نحطوا هنايا بي وهنا ا. سي بيان. الوغ هما لي بون الاول. نقدروا نزيدو دي دو ايغريك. الوغ دي دو ايغريك حيث ايغريك محصوره ما بين سي و دي، هكا سي و دي. الوغ سي و دي يعني نحطو هنا لي بون ديال سي و دي. سي بيان. واخر حاجه نقدروا نزيدو دي دو زد هنايا ونحطو زد محصور ما بين او اف او اف. غنديرو هنا او اف صافي. اف يعني هنايا دي دو زد كتبناها. الو نحطو لي بون ديالها وهي او اف او اف. سي بيان. الو نقدروا نكتبوا على هذه الكتابه، نقدروا نكتبوا نسبقوا اكزومبل. نقدروا نسبقوا دي دو ايغريك هي الاولى، يعني الفونكسيون اف دو اكس ايغريك زد. نقدروا نسبقوا دي دو اكس دي دو ايغريك هي الاولى، حيث نديروا دي دو اكس ونحطوا دي دو زد. الو سي بيان. الا سبقنا دي دو ايغريك كنحطوا لي بون ديال ايغريك. ايغريك فين راهم؟ هي سي و دي. سي بيان. الوغ الا تبعناها اكس نحطوا لي بون ديال اكس. اكس شكون هما ا و بي، ا و بي. سي بيان. الوغ الا بغينا نزيدو لي بون الاخر التالي وهو زد، كنشوفو زد باش محصوره ا و اف و اف. سي بيان. نقدروا هاد دي دو اكس نجيبو هنا ودي دو ايغريك ونبدلو لي بون. فيما بدلتي شي حاجه كتبدل لي بون ايكال ا. نزيدو كتابه اخرى هي سبقوا دي دو زد هي الاولى، يعني نديرو اف دو اكس ايغريك. الو نسبقوا دي دو زد ثم نتبعلو دي دو اكس، نتبعلو ولا دي دو اكس ونديرو لو دي دو ايغريك من التالي. صافي. الوغ الا سبقنا دي دو زد اشنو كنسبقوا؟ لي بون ديال زد. لي بون ديال زد هما كيسبقوا هما اف و او. سي بيان. الوغ ثم كنديرو اكس، لي بون ديال اكس. لي بون ديال اكس هما ا و بي. صافي. ثم لي بون ديال ايغريك هما سي و دي. شي سامبل هكا كينقسم عندنا الانتيغرال ديالنا. الوغ نحطو اكزومبل، نمحيو هادشي ونديرو شي اكزومبل اللي غادي ابليكي ناجح، حيث ان ا بي هاد ا اي بي اي سي اي دي اي او اي اف ابارتونون ا ار. هادو نومبر. اما الا كان اف فاريابل، الا كان اف كيساوي لنا اكس زائد واحد بحال هكا، الوغ هذا راه فونكسيون، راه ماشي كونستونت. اما هادو راه كونستونت ابارتونون رقمي. اما هاد اف الا كان كيساوي لنا فاريابل بداله اكس، هنايا حاله اخرى ما يمكنش نبدلو. خاصنا نسبقو ديما لو فاريابل. هادشي غنشوفو ان شاء الله في الفيديو الثاني في التيوريم ديالنا. الوغ نمحيو هادشي. قلنا ان ا و بي سي دي ابارتمون يعني ارقام. حنا في هذا المثال هذا اللي كنبدلو هكا راه ارقام، ما كنهضروش على حاجه اخرى. الوغ نمحيو هادشي كتبنا ونديرو واحد الاكزومبل بسيط
اللي غادي ابليكي لنا هادشي. الوغ اكزومبل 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 الوغ كالكولي الانتيغرال اللي عطينا، قالك حسب لنا واحد الانتيغرال تريبل. الوغ واحد جوج ثلاثة ديال اف دو اكس ايكغيك زد. الوغ دي دو اكس دي دو ايكغيك دي دو زد. الوغ عطينا حيث ان افيك نكتبو ان افيك الدومين اللي هاد الحيز هذا ديال الانتيغرال. اشنو عندنا الحيز ديال الانتيغرال كيتكتب على شكل هكا، كتحط له فاريابل اكس ايكغيك زد ابارتونون ا ار اوس اش اوس 3 1 2 3 3 الفاريابل اوس 3. الوغ وكتحط ليه هنايا واحد الفليش هكا وكتحط اكس محصوره ما بين اش. عندنا عاطينا في التمارين اون ديريكتومون عاطينا لي بون صافي سهل علينا. اما هو في التمارين ما كيعطيكش لي بون بحال هكا، انت كتقلب عليهم. الوغ هادشي غنشوفوه في التمارين. إيكغيك أكبر أو يساوي واحد و زد جوج، نديرو جوج و صفر صافي جوج و صفر. الوغ كيبان لكم هادشي سي بيان كيبان. الوغ زد محصورة ما بين جوج و صفر، هادي راه زد محصورة ما بين جوج و صفر، و إيكغيك محصورة ما بين واحد و صفر، و إكس محصورة ما بين واحد و صفر. كيما كنشوفو هاد لي بورن هادو واحد صفر صفر واحد صفر جوج ابارتونون ا ار، يعني انهم نومبر غيال. الوغ يمكن دابا نسبقو اللي بغينا نسبقو صافي. الوغ حنا نمشيو حنايا هكا نسبقو دي دو اكس دي دو ايكغيك عادي لان ما عندناش مشكل. الوغ عطينا اف دو اكس عفوا عطينا افيك عطينا اف دو اكس ايكغيك زد كتساوي لنا هاد الفونكسيون هادو 3 فاريابل كتساوي لنا اكس ايكغيك زد صافي. عطانا كتساوي لنا اكس ايكغيك زد صافي. حنا كنجيو الانتيغرال اول حاجه كنعوضو الفونكسيون بدلالتها، كنحطو اكس كنحطو ايكغيك كنحطو زد سي بيان. كنسبقو اللي بغينا على حساب لان عندنا هنا لي بون عادات، كنسبقو اللي بغينا نسبقو حنا دي دو اكس عاد دي دو ايكغيك عاد دي دو زد سي بيان. الا سبقنا دي دو اكس حط لي لي بون ديال اكس، كتمشي الاكس محصوره ما بين واحد و صفر، هو الكبير الفوق والتحت الصغير. الوغ شكون اللي تابعو ايكغيك محصور ما بين الصفر والواحد الصفر والواحد، و زد محصور ما بين ما يسمى الصفر وجوج سي بيان. الوغ اول حاجه اش غنديرو ايكال نفس الحاجه اللي درنا في المره اللي فاتت في الانتيغرال دوبل بنفس القواعد. الا درنا الانتيغرال كنسبقو هذا كنديرو انتيغرال ديال هذا، حيت كنديرو انتيغرال في اكس في دي دو اكس هاد ايكغيك وهاد زد عباره على كونستونت بحال اعداد كونستونت صافي. ما كيبقاو انهم الانتيغرال ديالو بحال الاعداد كيخرجوا صافي. الوغ غنسبقو الانتيغرال ديال هذا، يعني نكتبو هنايا جوج صفر واحد صفر صافي. اشنو قلنا ايكغيك و زد كونستونت، يعني هانت ايكغيك و زد كونستونت ما كيوقع لهم والو صافي. فوا الانتيغرال ديال اكس شحال هو؟ الانتيغرال ديال اكس هو اكس او كاري على جوج صافي. كنحطو لي بون واحد و صفر واحد صفر، ونحطو هنايا دي دو ايكغيك و دي دو زد. ما يمكنلكش تبدلهم، الا بدلتيهم بدل لي بون، ها لي بون ديال ايكغيك ها لي بون ديال زد صافي. ديما حيت كنديرو انتيغرال بالنسبه لدي دو اكس هاد الجوج هادو كيكونوا كونستونت صافي. الوغ دابا نحسبوهم. الوغ شحال كتساوي لنا هنايا نديرو هكا اكس او كاري على جوج واحد و صفر شحال كتساوي لنا؟ الا عوضنا بواحد هنا تعطينا واحد على جوج ناقص الا عوضنا بصفر ناقص صفر هي واحد على جوج صافي. واحد على جوج يعني انها كتساوي لنا نكتبوها هنايا اي نسميو هاد الانتيغرال اي نسميوه اي باش منعاودوش نكتبوه. اي كيساوي لنا انتيغرال ديال جوج صفر واحد صفر ديال إيكغيك زد. الوغ باش شحال عطاتنا هادي؟ واحد على جوج فوا واحد على جوج واحد على جوج دي دو إيكغيك دي دو زد سي بيان. الوغ واحد على جوج سي كونستونت نقدرو نخرجو، يعني هاد واحد على جوج نقدرو نخرجو هنايا واحد على جوج. قواعد ديال الانتيغرال شي سامبل الكونستونت يقدر يخرج من الانتيغرال. الوغ كيبقى لنا عاوتاني الانتيغرال كنشتقو بالنسبه لدي دو إيكغيك، يعني كنعتبرو إكس كونستونت يعني كيساوي لنا واحد على جوج الانتيغرال ديال جوج صفر. الوغ اشنو قلنا هنايا؟ زد كونستونت، يعني زد كتبقى كما هي كونستونت فوا اش فوا الانتيغرال ديال إيكغيك او كاري، يعني إيكغيك او كاري على جوج. الانتيغرال ديال إيكغيك هو إيكغيك او كاري على جوج. وكنحطو لي بون واحد صفر ونحطو دي دو زد هي التاليه. إيكغيك على جوج إلا عوضناها تعطيك هنايا إيكغيك أو كاري على جوج. إلا عوضنا هنايا واحد صفر، إلا عوضناها كتساوي لنا واحد على جوج ناقص صفر هي واحد على جوج سي بيان. الوغ غنعوضو هنايا شحال كتساوي لنا إي
كتساوي لنا واحد على جوج جوج صفر. الوغ هنا الا عوضنا هنايا تعطينا زد في واحد على جوج دي دو زد صافي. الوغ هاد واحد على جوج كيما العادة تقدر تخرج، يعني عندي ولاد دي دو زد، وإلا خرجت هنا واحد على جوج واحد على جوج في واحد على جوج هي واحد على ربعة. سي بيان. الوغ كتساوي لنا دابا انتيغرال سامبل عادي واحد على ربعة فاش الدالة الأصلية ديال هذا ديال زد وهو زد أو كاري على جوج صافي. عندنا هنا لي بون جوج صفر، كنعوضو هنايا كتساوي لنا واحد على ربعة عامل على إلا عوضنا هنا جوج جوج هنايا ربعة أس جوج، وإلا عوضنا هنا صفر صفر ناقص هي صفر. سي بيان، يعني كتساوي لنا إلا جينا هنا ربعة مع ربعة نضرب هادي صفر تبقى لنا واحد على جوج سي سامبل. هذا هو الانتيغرال ديالنا. نتمنى انكم فهمتوا كيفاش اننا كنخدموا انتيغرال. نديرو انتيغرال تريبل، يعني انه حيت كنديروا الانتيغرال بالنسبه لاكس كيكون ايكغيك و زد كونستانت، نفس الحاجه بالنسبه كنديروا ايكغيك، ونفس الحاجه بالنسبه لزد كيكونوا دوك جوج كونستانت. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم، نتمنى انكم فهمتوا هاد الانتيغرال تريبل. الوغ هاد البدايه بالنسبه للتعريف ديال الانتيغرال تريبل. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.